مرحبا أصدقائي. إذا دائما كندويو على الكالكول ديال الريزولتا فيسكال، دائما في إطار هذاك لي فورمول اللي كنت شرحت لكم. يعني ريزولتا فيسكال بروت هو ريزولتا كونطابل بلوس لي ريانتيغراسيون موان لي ديدكسيون، والريزولتا فيسكال نت هو هاد الريزولتا فيسكال بروت موان لو روبور ديفيسيتير. وكنا كناناليزيو في هاد لي ريانتيغراسيون، يعني لي شارج نون ديدكتيبل اللي هما نون اكسبتي فيسكالمون، كنزيدوهم عليك. انت كتكون حيدتيهم باش تزيد في لي شارج، وبالتالي كتنقص من الريزولطا باش يجيك لامبو قليل. حنا كنزيدوهم عليك، يعني كنزيدوهم لك في لي شارج باش نكبروا لك الريزولطا ديالك، باش يعني كنحيدوهم لك من لي شارج باش يعني الريزولطا ديالك يعني كيزيد كبار، وبالتالي كتخلص بلوس دامبو. دونك بيان سور هادشي شرحناه. كنا وصلنا هضرنا على لانتيغي بور لو كونت كورون داسوسيي، شرحناه مزيان وعطينا شي 4 ولا 5 اكزامبل الحالات اللي كيكونوا. قلنا بان الحالات اللي كيكونوا دي شارج نون ديديكتيبل، يعني كنزيدوهم مع لي ريانتيغراسيون الا كان هذاك لو كابيتال نون توتالمون ليبيري، ولا لا كان المونطون دي زافونس سوبيريور للكابيتال سوسيال، ولا لا كان تو ابليكي سوبيريور تو اوتوريزي. دابا انا قلتهم لكم غير باختصار، مي اللي بغى يفهم خصو يرجع للفيديو اللي فات. الوغ دابا غنشوفوا retenu à la source sur les intérêts financiers reçus lorsque sont déclarés en montant net. Déclarés en montant net. دابا les intérêts financiers. Les intérêts financiers هما ارباح، هما فوائد ماليه كتستافد منهم الشركه. يعني الشركه كتكون يا اما مسلفه واحد الشركه اخرى دي زوبليغاسيون، يعني دي ريفوني فيكس. هما دي ريفوني فيكس يعني دي فوائد دي زانتيري كناخذوهم على شي اوبليغاسيون شريناها في واحد الشركه اخرى، ولا واحد الشركه اخرى كنكونوا درنا عندها دي بلاسمون فينانسيي، كنكونوا حنا مديكلارين في لا فيسكاليتي ديالنا باننا رحنا حاطين فلوسنا عند واحد الشركه، داكوغ. يعني دي دي زانتيري اي دي برودوي على دي زوبليغاسيون ولا دي زاكسيون في واحد الشركه اخرى، يعني فائده. دابا حنا اشنو كيوقع؟ مثلا حنا عندنا واحد الريفوني فيكس، عندنا واحد الريفوني فيكس ديال مثلا 100 درهم. هذا هو الارباح اللي كناخذوه مثلا على واحد البلاسمون درناه في واحد السوسيتي اخرى. دابا هذا لو ريفوني، هادو لي زانتيري اللي كيكونوا بروت، ياك. دابا هاد لي زانتيري هادو اللي كيكونوا بروت كتكون واحد لو روتوني على سورس، يعني روتوني، داكوغ. كتكون واحد لو روتوني على سورس مثلا ديال 20%، ديال 20%. يعني كتكون واحد الروتوني على سورس ديال 20%، يعني هي 20 درهم. انا نعطيك هاد 20 درهم هادي روتوني على سورس، هادي بحال امبو، هادي بحال ضريبه على هادوك لي بينيفيس اللي هما فيكس. كنت سبق وشرحتو لكم هنايا، كنا دوينا عليهم هنا، فوالا. كنسبق وكنا هضرنا عليهم. ها هما les intérêts provenant du placement à revenu fixe, d'accord. دونك هادو كيكونوا مع لي برودوي فينانسيي، هما كيكونوا نون ليبيراتوار دو لياس، يعني ما كيحرروكش من لياس. يعني حنا حاطين فلوسنا وكناخذوا عليهم دي زانتيري. دونك هذيك 20% كتكون روتوني على سورس، يعني حنا اصلا ملي كيجيونا دوك الارباح كتكون الدوله واخده لينا هذيك 20% اللي كيجينا حنا، كيجينا هذاك لو مونطون نت ديال 80 درهم. دونك هو نورمالمون المونطون ديال لانتيغي هو 100 درهم، ولكن كاينه واحد روتوني على سورس اللي هي امبو ديال 20 درهم كتمشي كتاخدها الدوله كضريبه، وكيجينا حنا داك لو برودوي فينانسي نت ديال 80 درهم، داكوغ. وهذه ضريبه كتاخدها الدوله. دابا حنا نورمالمون فيسكالمون الدوله اش كتقول لك؟
كتقولك شوف واخا انا خديت لك واحد الغوتوني على سورس ديال 20%، انت خاصك ديكلاري ليا البروت. الفو ديكلاري هاد لي برودوي فينونسيي بروت، يعني حيت ملي كديكلاري ليا النت هادشي غينقص لك من الارباح بحال زدتي في لي شارج، يعني غتهبط الريزولطا ديالك. الدوله كتقولك شوف ديكلاري ليا هاد لي ريفوني، هاد ملي كدير شي بلاسمون فينونسي وكيجيك واحد لو ريفوني فيكس ان برودوي فينونسي ديكلاري ليا بروت. انت ملي كديكلاري نت كتقول فوالا انا الدوله خدات ليا 20%، انا غنديكلاري نت باش تستافد. الدوله كتقولك نو، خاصك ديكلاري هاد البرودوي فينونسي ديكلاري بروت، يعني خاصك ديكلاري 100 درهم، يعني خاصك ديكلاري 100 درهم. دونك هذيك لا غوتوني على سورس على لي زانتيغي اللي حيدتي انت ديال 20 درهم كنزيدوها لك مع لي ريانتيغراسيون، كنزيدوها لك مع لي ريانتيغراسيون، يعني غنزيدوها لك في لي شارج، يعني كتعتبر شارج نون ديديكتيبل لانك انت ديكلاريتي ليا نت. غتقول لي واخا وكيفاش انا حيدتي ليا 20 درهم مثلا في هاد ليكزامبل، حيدتي ليا 20% غوتوني على سورس وقلتي ليا ديكلاري البروت، فين مشات هذيك 20 درهم وانا راه عندي غير 80 درهم؟ الدوله كتقول لك اييه سيدي، كتقول لك اسيدي هاد انت خصك ديكلاري ليا البروت، يعني انا غادي نزيد لك هذيك الغوتوني على سورس، ولكن هذيك 20% حتى تحسب لياس ديالك وكتعتبر كريدي دامبو، يعني حتى تحسب لياس ديالك، حتى تحسب هذيك الضريبه اللي غادا تاخذ الدوله، يعني هذيك الريزولطا فيسكال كتضربها في واحد لوطو وكتحسب داك لياس اللي غتفيرسي للدوله، هذاك ليرسي اللي غتخلص للدوله، جي حيد منه هذيك الغوتوني على سورس غتحيدها كتعتبر كريدي دامبو، يعني غادي تجي تقول الدوله غتقول لها شوفي راه كنت سالك واحد 20% غوتوني على سورس كنت سالها لك، غنحيدها وغنخلصك لامبو سور لي سوسيتي منقوصه منه هاد الغوتوني على سورس. داكوغ، دونك غنعاود. دونك انت فاش كيكون عندك واحد لي زانتيغي فينونسي ياك، انت خاصك ديكلاريهم بروت واخا كتكون عليهم واحد الغوتوني على سورس، يعني هادوك لي زانتيغي فينونسي كتكون عليهم واحد الغوتوني على سورس ديال 20%، مثلا في هاد الحاله مشات لك واحد 20 درهم، انت خاصك دير الدوله كتقول لك خاصك ديكلاريهم بروت، يعني واخا حيدنا لك واحد الغوتوني على سورس ديال 20%، انت خاصك ديكلاري هاد 100 درهم كامله. الا ديكلاريتي 80 درهم ما ديكلاريتيش 100 درهم، يعني ديكلاريتي هذاك النت، يعني ديكلاريتي المبلغ الصافي اللي ربحتي محيده منه هذيك الغوتوني على سورس، اذا حنا كنقولوا لك لا، انت خاصك ديكلاري البروت، وهذيك 20 درهم اللي انت ما ديكلاريتيش غادي نزيدوها لك هنا كوم غوتوني على سورس سور انتيري فينونسي، غنزيدوها لك مع لي ريانتيغراسيون، يعني بحال غنزيدوها لك مع يعني بحال كنعتبروا اننا نقصنا عليك لي شارج، يعني زدنا لك في لي برودوي راه بحال نقصنا عليك لي شارج، لان دون تو لي كا سوا زدنا في لي برودوي سوا حيدنا عليك دي شارج، هاد الشيء كامل غيخلي الريزولطا ديالك يطلع. اذا انت ديكلاريتي نيت، حنا غنزيدو لك هذاك الغوتوني على سورس باش تسمى بحال عندك البروت، ولكن باش ما نظلموكش هذيك 20% اللي حنا دابا زدناها لك كوم ريانتيغراسيون غنخليك حتى تحسب لامبو سور لي سوسيتي وغنعتبروها كوم كريدي دامبو، الفو امبوتي سور هذيك لامبو، يعني كتجي كتحيدها، يعني كتقول الدوله انا راه كنت سالك واحد 20% كنتي خديتيها ليا، وما يمكنش انا غتعطيني غنخلص جوج ضريبات، ما يمكنش انت خديتيها ونعاود ثاني زدتيها وحسبتي عليها لوطو، لا ردي لي ديالي راه كنت سالها لك، كتحيد هذيك الساعه من لامبو صافي. دونك كنظن شرحت هادي. Donc, retenue à la source sur les intérêts financiers reçus lorsque sont déclarés au montant net. يعني هادوك les produits financiers لا ديكلاريتيهم net، يعني حيدتي الغوتوني على سورس ودرتي شغل يدك والدوله قالت لك خاصك البغيت، كنزيدوا لك هذيك الغوتوني على سورس، وتا من بعد وكنقول لك السيدي سير حيد هذيك لامبو اللي مشات لك واعتبرها كوم كريدي سور امبو. دابا عندنا لامورتيسمون دو فييكول دو توريزم. لي فييكول دو توريزم
دونك خصكم تفرقوا ما بين ماتيريال يعني دو ترونسبور مثلا دو مارشانديز ولا شي حاجه اللي ماشي دو توريزم، وما بين فييكول دو توريزم. دونك فييكول دو توريزم هي واحد الفواتور اللي كيكونوا غاليين شويه، اللي كيكونوا غاليين، الثمن ديالهم طالع 20 مليون 30 مليون 40 مليون. كناخدوهم كتاخدهم كيبقاو على ديسبوزيسيون ديال لا سوسيتي باش بعض المرات كيتسخروا عليها، بعض المرات اولا مثلا كناخدو كياخدها واحد الكادر في الشركه كيبقى يدير بها بعض الاغراض الخاصه ديال الشركه. دونك هذه كتسمى فييكول دو توريزم. هاد فييكول دو توريزم عندنا الحق اننا نديرو ليها لامورتيسمون. دونك كلكم قريتو لامورتيسمون، هو هذاك التهالك، هذيك القيمه اللي كطيح من واحد لي موبيليزاسيون. يعني فاش كتاخد مثلا اكزامبل ديال ايموبيليزاسيون مثلا ماتيريال دو ترونسبور، دونك هذاك الماتيريال دو ترونسبور كل عام كطيح منه واحد القيمه، اما بسبب اليوزاج الاستعمال اولا بسبب لو طون. يعني كل ما زاد الوقت، مثلا الطوموبيله شريتها ب6 مليون، كل ما زاد الوقت كطيح القيمه ديالها، ما غتبقاش نفس المبلغ بشحال شريتها في الاول. اذا هذاك المونطون هذاك هو لامورتيسمون، هذاك هو لامورتيسمون، يعني القيمه بشحال كطيح كل عام. اولا مثلا كيكون عندي لو بروغري تكنيك، يعني الطوموبيلات بانوا جداد وبانت دي تكنولوجي جداد، دونك هذيك الطوموبيله اللي خديتها انا تكنولوجي قديمه ما كتبقاش ساويه في السوق. دونك هذاك لامورتيسمون سي اون شارج، يعني لي دوطاسيون كتكون انويل، يعني كل عام كان كونستاتي واحد لا موندغيسمون في لا فالور دوريجين ديال هذيك لي موبيليزاسيون. هذيك سي اون شارج كنسجلها مع في لي شارج في الكلاس 6. غير هي كتعتبر اون شارج نون ديكيسابل، باسكو هذيك لامورتيسمون ماشي فلوس كتخرج عندي من لا كيس ولا من لا بنك، يعني لا كونتر بارتي كتكون في الكلاس 2، وهذا الشيء راه حنا شفناه في اس 2 ما علينا. دونك عندنا الحق نحسبوا هاد لا شارج ديال لامورتيسمون على هاد لي فييكول دو توريزم، مي à condition que la valeur d'origine TTC، يعني القيمه ديال واحد لي موبيليزاسيون TTC يعني تو تاكس كومبريز، يعني داخله فيها تيفيا، بحال مثلا الا خديت واحد الكاميون مثلا ماتيريال ترونسبور، الفالور دوريجين ديالو مثلا هو 100 درهم اور تاكس، يعني ما محاسباش تيفيا، كنزيد عليها واحد تيفيا مثلا ديال 20% هي 20، غيعطيني تي تي سي هي 100 زائد 20 هي 120 تي تي سي. دونك هذا هو لو بري تي تي سي، يعني لو بري تي تي سي داخله فيه لا تيفيا، تاكس سور لا فالور اجوتي اللي غنشوفو من بعد. دونك خاص هذاك القيمه بشحال شريت هذيك لي موبيليزاسيون تي تي سي خاصها تكون ما كديباسيش ليا 300 الف درهم. داكوغ 300 الف درهم. الا جاب الله ولا فالور دوريجين ديال هذيك لي موبيليزاسيون ديباسات ليا 300 الف درهم، اذا في هذه الحاله هذه هذاك الشيء بشحال ديباسي 300 الف درهم كيتعتبر شارج نون ديديكتيبل، يعني كيتعتبر واحد الغيانتيغراسيون غنزيدوها لك. وخاص لو طو دامورتيسمون، كلكم عارفين لو طو دامورتيسمون، يعني لو طو دامورتيسمون شنو هو؟ كنشدو 100 كنقسموها على ان، و ان هي لا دوري، هي لا دوري ديوتيليزاسيون، يعني كاينين دي زيموبيليزاسيون اللي عندهم 5 ans وكنعتبروهم صافي ما بقى فيهم ما يدار، يعني فيسكالمون و توتالمون امورتي. كاينين دي زيموبيليزاسيون اللي عندهم 10 سنين، كاينين دي زيموبيليزاسيون اللي عندهم 20 عام بحال الكونستركسيون مثلا، يعني فيسكالمون كنعطيو واحد لا دوري دامورتيسمون. واخا لا فالور ديزاج يعني اللي هي غيال ممكن تكون كتر، مثلا ماتيريال ترونسبور فيسكالمون كنعطيوه 5 ans وغيولي توتالمون امورتي، يعني لا فالور نيت ديالو الفينا ديالو كتساوي 0، مي غيالمون ممكن يضرب كتر. وداك الشيء علاش كنا كنديروهم مع لي شارج نو انكوربورابل في الكونطابيليتي اناليتيك، كنا كنحسبوا لي شارج دوزاج كنا كندخلوهم مع لي شارج ديال لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. دونك بلا ما نرجعكم لاس 3، دونك خلينا غير هنايا. اذا هذاك لامورتيسمون هذاك لو طو، مثلا الا عندي واحد الماتيريال ترونسبور يدوز 5 ans كنشد 100 وكنديرها سور 5 غتعطيني 20 اللي هي
20% اللي هي 20%. دونك 20% هذاك هو لو طو دامورتيسمون. لو طو دامورتيسمون يعني كنشد هذيك لامورتيسمون ديالي. الا بغيت نحسب لامورتيسمون شنو كندير؟ الا بغيت نحسب لامورتيسمون كنشد الفالور. اذا كنحسب الفالور لوريجين ديالي وكنضربها في هذاك لو طو اللي هو مثلا في هاد الحاله 20% وكنضربها في لا ديوري ان. لا ديوري كتكون بلي موا، يعني كتكون مثلا الا دوزت عندي لي موبيليزاسيون 5 موا كندير 5 sur 12. الا دوزت العام كامل كندير 12 sur 12 هي واحد. دونك هادشي راه ديال اس 2. دونك خاص هاد لو طو ما يكونش كبر من ما ديباسيش ليا 20%. الا جاب الله وهاد لو طو ديباسا ليا 20% هذاك الشيء اللي زايد كيتعتبر ريانتيغراسيون، يعني شارج نون ديديكتيبل. يعني البلافون اللي عندي انا هو 300,000 فوا 20%. هذا هو البلافون ديال 60,000 درهم اللي ما خصنيش نديباسيه في لامورتيسمون. اي حاجه زايده على هاد 60,000 درهم كتعتبر ريانتيغراسيون نون ديديكتيبل، يعني كنزيدوها عليك مع لي شارج نون ديديكتيبل. ناخدو اكزامبل مثلا عندنا لامورتيسمون ديال 25% 25% ديال واحد الفييكول شريناه ب 320,000 درهم. يعني في هذه الحاله انا تعمدت باش نبين لكم الدور ديال البلافون. يعني انا عندي لو طو ابليكي ديال لامورتيسمون كبر من لو طو اللي مذكور هنا، كبر من 20%. وحتى لا فالور دوريجين تي تي سي 320,000 كبر من 300. اذا شنو كندير باش نعرف المونطون ديال الريانتيغراسيون ولا لا شارج نون ديديكتيبل؟ اش كندير؟ كنشد هاد 320,000 هي لا فالور دوريجين اللي عاطيني في ليكزامان بشحال شرينا هذاك الفييكول، وكنضربها في لو طو اللي مابليكين عليها في هاد الحاله هو 25%، وكنقصوا منها البلافون يعني 300,000 اللي ما خصناش نديباسيو مضروبه في لو طو اللي ما خصناش نديباسيو اللي هو 20%. يعني كنقصوا منها هاد 60,000 ياك غتخرج لينا 20,000. دونك هذيك 20,000 اللي كتخرج لينا هذيك هي لا ريانتيغراسيون، هذيك هي لا شارج نون ديديكتيبل اللي خصنا نزيدوها لك. داكوغ. عندي ايضا دوتاسيون aux amortissements des immobilisations non amortissables. دابا كاينين دي زيموبيليزاسيون في الكلاس 2 اللي هما نون امورتيسابل، يعني ما كنديروش عليهم لامورتيسمون، يعني اللي هما نورمالمون القيمه ديالهم ما كطيحش بالاستعمال، اولا القيمه ديالهم ما كطيحش مع الوقت، اولا القيمه ديالهم ما كطيحش، ما عندهمش علاقه بالبروغري تكنيك. بحال مثلا شرينا واحد الارض فلاحيه، ارض تيرس كنزرعوا فيها، ولا خدينا واحد البقعه واحد الارض. دابا هذيك الارض واش مثلا ملي كتطور التكنولوجيا ولا هادشي كيأثر عليها؟ كاينه شي ارض اكثر تطور ما يمكنش. هذيك الارض شاريها وحاطها ما كنستعملها ما والو، واش غطيح القيمه ديالها؟ هذيك الارض واش غيدوز عليها الوقت؟ بالعكس، الارض هي واحد الحاجه اللي كنشريها دابا وكدوز عليها واحد 20 عام ولا هذيك كتقدر تزاد في القيمه ديالها ماشي تنقص. الا جاب الله وكانت هاد الارض غادا تطيح، توقعت انني غادا تطيح شي حاجه اللي هي غير محتمله غير مؤكده، ماشي بحال مثلا ماتيريال دو ترونسبور ولا مثلا ماتيريال انفورماتيك بيسي اورديناتور باينه غيطيح القيمه ديالو. يعني البيسي راه غيضرب عندك واحد المده، راه باين غنديروا ليه لامورتيسمون. ماتيريال دو ترونسبور باين مع الخدمه مع الفيدونج مع لي زاكسيدون غنديروا ليه لامورتيسمون. اما مثلا التيغان ما غنديروش ليه لامورتيسمون. ولكن الا جاب الله وقلنا غادي يطيح القيمه ديالو كنديروا ليه لا بروفيزيون، يعني كنديروا واحد لا شارج باغ برينسيپ دو بريدونس، يعني الشارج ديك ملي كتكون بروبابل كنكونستاتي واحد لا شارج والبرودوي حتى كان اونكيسي ريالمون عاد باش كنديكلاري راه برودوي. يعني هذوك لي زيليمون اللي هما نون امورتيسابل كنديروا ليهم لا بروفيزيون. بحالاش مثلا عاوتاني بحال الفون كوميرس. الفون كوميرس ما كيطيحش، يعني كيتزاد. يعني في الاول كنشري واحد الحانوت، هذاك الحانوت ما كيكون عنده لا كليان، ما كيكون عنده لا، ما كيكون الموقع ديالو بعيد من المدينه، ما كيكون عنده لا،
يعني هو ما كيسوى والو، هو سي اون ايموبيليزاسيون انكوربوريبل. مع الوقت هذاك الفون دو كوميرس كيبدا البني كيوصل ليه، كيبدا يولي وسط المدينه، كيبداو الزبائن كيترباو، كيبداو كيكثروا. دونك هذاك الفون دو كوميرس كتبدا القيمه ديالو كتزاد، هذوك لي زيموبيليزاسيون انكوربورابل كيبداو كيتزادوا. دونك سي غار فين غادي طيح القيمه ديالو. الا جاب الله وكانت غادي طيح، يعني بحال مثلا واحد الحانوت كان دايز على واحد الطريق وطنيه، كيدوزو الناس من تما، وكاينه واحد المحطه وكيوقفوا وكيمشيو يشريو من عنده الماكله، ويشريو من عنده مواد التغذيه وداك الشيء، ويشرب من عنده الماء، وكيكملوا طريقهم. راه ليا غادا دوز مثلا واحد لوطوروت من حدا ديك الطريق، وبالتالي ديك الطريق ما يبقى يدوز منها حتى شي واحد. اذا هذاك الحانوت ما يبقاش يدخل بزاف، ما يبقاش عنده الكليان، ما يبقاوش الناس كيدوزوا عليه بزاف. يعني هذاك لي موبيليزاسيون اللي هي الفوند كوميرس كيبدا يطيح. وكذلك الاراضي، راه الاراضي كيوقع عليهم بحال هكا، كتكون واحد الارض على الطريق اولا واحد الارض قريبه من شي بلاصه، كتدخل في واحد المجال حضاري، كتكون ساويه الفلوس شويه. ديك البلاصه ما ديك المدينه كتريب، ولا مثلا هذاك المجال الحضاري ما كيبقاش، كيدوزو طرقان من جويه اخرى صافي، وديك الارض بحال كتنسى، ما كيوصلش ليها البني، دونك القيمه ديالها كطيح. داكوغ. دونك هادوك لي زيليمون اللي هما نون امورتيسابل كنديروا ليهم لا بروفيزيون، فوند كوميرس، تيران، ولا لي تيتر مثلا تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك لي تيتر ما كنديروش ليهم لامورتيسمون، كنديرو لهم تما لا بروفيزيون. الا قلنا بان لو كور ديال واحد لو تيتر لا فالور ديالو غادا طيح، فالور نومينال ديالو غادا طيح، كنديرو اون بروفيزيون. هادشي اللي قريناه في لي بروفيزيون بالنسبه للناس اللي قراو لي بروفيزيون في اس 2. دونك هاد لي زيليمون اللي كنديرو ليهم حنا البروفيزيون، كينوض شي واحد أه أه كينوض شي واحد كيدخلهم مع لي زامورتيسمون، كيعتبرهم مع لي زامورتيسمون. اذا فاش كتكون هي شي حاجه اللي نون امورتيسابل وانت كتنوض كدير ليها لامورتيسمون، شي حاجه اللي ما كطيحش القيمه ديالها وانت كدير عليها لامورتيسمون باش تكبر لي شارج ديالك، اذا هنا كنعتبروها نون امورتيسابل، اذا شارج نون ديديكتيبل، يعني كنزيدوها عليك في لي ريانتيغراسيون. صافي. دابا غندويو على لي دوطاسيون او بروفيزيون. دوطاسيون او بروفيزيون كما قلت لكم، بروفيزيون على ستوك دو مارشانديز، بروفيزيون على تيران، بروفيزيون على فوند كوميرس، بروفيزيون على لي كريونس كليون مثلا. دونك هادو لي بروفيزيون، يعني كنقولوا بان كتكون عندي بوغ بروفيزيون بوغ واحد الريسك ولا بوغ واحد لا شارج بروبابل. كنوضو حنا كنديروا واحد ما كنتسناوش حتى يوقع الفاس في الراس، كنكونستاتيو واحد لا شارج كنديروها لدوير الزمان. هذيك الساعه الا ما وقعتش هذيك لا بروفيزيون اللي حنا ولات 100 اوبجي، كنديروا ليها الريبريز، يعني كتولي ان برودوي. ما وقعتش، الا وقعت صافي راه كتكونستاتات وصافي والحمد لله وحنا وجدنا لها باش كالينا الدقه. دابا هاد البروفيزيون باش انها تكون ديديكتيبل واكسبتي فيسكالمون، اولا خصها تكون انديفيدواليزي اي بريسيزي. يعني مثلا قلتي لي بروفيزيون على لي كريونس، شكون هو هاد الكليون اللي شاك فيه انه ما غيخلصكش، وبالتالي غادي دير عليه واحد البروفيزيون. يعني خاصو يكون انديفيدواليزي وخاصو يكون بريسيزي، يعني شنو سميت هاد الكليون وشحال المونطون ديال الكريونس، داكوغ، وشحال كتوقع غيرد لك وشحال باقي ما غاديش كتقول ما غيردش لك. يعني خصها تكون انديفيدواليزي اي بريسيزي. سينون الا كانت هاد لا دوطاسيون نون انديفيدواليزي و نون بريسيزي، يعني ما عرفناش شكون علاش الحاجه اللي غنديروا عليها، لا ما عرف مثلا في الحاله ديال الكريونس ما عرفناش شكون هو هاد الكليون وما عرفناش شحال المونطون، اذا هنا كتعتبر شارج نون ديديكتيبل، كنزيدوها عليك. دوطاسيون بور دي ريسك اسيورابل، يعني مثلا كاين واحد لو ريسك، يعني مثلا واحد الحيط غيريب، اولا مثلا غيوقع شي مشكل، ولا مثلا غادي مثلا غادا تشعل العافيه في واحد الوزين، ولا غادي نخلص واحد الخطيه، وانت اصلا ندير واحد لاسيغونس، ندير واحد التامين. يعني ديك الحاجه، هذاك الخطر اللي غيوقع لك غتخسر فيه فلوس، انت مدير عليها واحد لاسيغونس، مدير عليها واحد التامين. اذا ما من حقكش دير بروفيزيون هذيك الساعه الا درتي واحد دوطاسيون على دي ريسك اسيورابل،
انت اصلا واحد الحاجه مخلص على لاسيرونس وتنوض دير عليها بروفيزيون. اذا كان هذيك لا شارج اللي درتي دوتاسيون بور دي ريسك اسيورابل كنعتبروها غي انتيغراسيون كنزيدوها لك مع لي شارج نون ديديكتيبل. وخاصها تكون دوتاسيون بور ايموبيليزاسيون امورتيسابل. اصلا هي شي حاجه اللي امورتيسابل، يعني شي حاجه اللي كطيح لا فالور ديالها، شي حاجه اللي باينه اصلا باينه. مثلا ماتيريال دو ترونسبور، باينه ماتيريال دو ترونسبور مع الوقت مع الاستخدام ومع الوقت راه غير يطيح في القيمه ديالو. يعني كل عام خصك دير واحد لامورتيسمون وانت اصلا عارف غادا طيح القيمه ديالها، وكتنوض كدير عليها بروفيزيون. اذا كتقول بان راه من المحتمل غادا طيح في القيمه ديالها. اش كتخربق؟ مكاينش من المحتمل، راه باينه، والدوله عاطياك الحق دير لامورتيسمون، يعني عاطياك الحق دير لا دوتاسيون. وكتنوض انت باغي دير القوالب وباغي دير عليها لا دوتاسيون باش تنقص باش تزيد في لي شارج ديالك وباش ما تخلصش الضريبه بزاف. اذا كيجي هذاك السيد اللي كيدير الكونترول فيسكال كيقول لك لا سيدي انت درتي دوتاسيون provision pour immobilisation amortissable comme charge. انا هذيك لا شارج اللي تنقص اللي غنزيدها لك غنعتبرها غي انتيغراسيون شارج نون ديدكتيبل. داكوغ. اذا اصدقائي غنكملوا في فيديو اخر باش ما نطولش عليكم. بالتوفيق والى اللقاء.